ان شاء الله بخير. اليوم راح اسوي جرك عراقي. هاي طبعا عندي 3 اكواب طحين ونص ربع شكر وفانيلا كيس واحد. هنا أنا عندي معلقة حليب ومعلقة خمرة. هنا عندي نص قالب، انتم بكيفكم تبون دهن زيت، لا نص قالب يعني مال زبد. هنا أنا عندي رشة ملح، يعني معلقة مال شاي صغيرة. حبايب قلبي، وارجع لكم. هسه حبايب قلبي، هاي العجينة صارت تخبل، وارجع لكم. قلبي، راح اسوي الشرك هنا وهنا، دالفها حبايب قلبي، وارجع لكم. حبايب قلبي، هذا الشرك صار يخبل. مع السلامة، لا تنسون لايك والاشتراك وتفعيل الجرس.